ወይ በእውነት እዚ መዝመር ግን ክንደይ ደስ ይብለካ ማርያምን ብጣዕሚ ደስ ኢልካ ኢሉስ ልብኻ ትርክስ ይብል ካብቲ ዝነናዮ ስደት ሲ ከምዚ ዕፍሬላ ነፊራ ድሌታ ትበፅሕ ከምኡ ኮይኑ ይረአየካ ልክዕ ነፊርና ክንከይድ የብለና ኣሎ ማለት እዩ በእውነት ከምዚ ከመይ ሲንግላ ዝኮንክን ከምዚ ኢልክን ደሚቕክን ከቢርክን ደስ ኢልክን መርዓ ክትሕልፋ ደስ ዘለክን ደሎ ከምዚ ከመይ ብጣዕሚ ደስ ይብል ኣነ ሓደ መንፈሳዊ ከምዚ ኢሉ ብተክሊል ብቅዱስ ቁርባን ብቻ ከምዚ ቤተ ክርስቲያን ዝመርዓ ሰብ ብጣዕሚ ደስ ይብለኒ እና ክራት ኣሕዋተይ ኣብ ስደት ዘለና ስደትና ሓፂሩ ዘይተመርዓኸን ማለት እየ ከምዚ ከማይ ሲንግላት ዝኮንክን ዘይተመርዓኸን ስደት ክነሕፂሩ بسلام بتعنا نافتا تفتوى عدي نافتا متفتوى مسرة بسلام حويسو نزخبر زي يبقع خين يكو لكن زفتو أنا دك عبيت واي إزمر عزي ناي بيت حيلاي ويكعا تواسعت بيت حيلاي ويكعا هيلن قبر يسوس مرعيزي بتعمل دس المرأة حليفة وناس كل سب قارم ووا بيت حيلاي تواسعت في ناس بيت كرسيان تمرعيلو كل سب قارم ونيرو قارم وبشازي خانسي بقى بتعمل داسيلو إذا تقبر زي بقى كأصل اللو بيت حيلاي نبزحات تجارو مرأيات تخون اللو تبعيلو فيديو كله تسهري حلو بزح سب داسي لو منامن بزحك أنين دمو بزحك أنين عبسان سي معلتو ليك هراي معلتي فيلو تخلينا مزيا ناي مرعي نمرعي زخون كدان نمرعي زخون فيلو أما رزقني لا وعزار عتي تخون الليلة قري مني أنا دحري زي بزماري استمرعو تدمو زي زمثل مرعى أكيدة أو حنتي ندعي أو حدنا خميم يجزا بحد جزيز كل تجزي مرعى مالتيو إنجليت بمزمورة بتكريل تمرعى طريقهم ما يهم كأو كبهاوليكا تكريل كاوليكا دمو ناب عندرة ناب زلة ناو قايلة هنات أبزيا بتعمي يكير لني كم أنا كم وجنيس بتعمي يكير برجز أو هيوتا كم دليت عنديو جنسي اتسرعات نعدنا اتبهلي نعدنا سرعات بيت كريستيان أي فرس هندزلو كأوخ عني سوشيال ميديا سكعزوز أدرس سب انتاي مهار اللوات أجمي ولندي بق أمو أنا ونسي مجمرة بقدس قربان بتكليل كمرعية 3-4 معتي سومنز أني حدمو بمرعى قايلة بدان كيرا كمرعية ذاك شجرة ولن سؤال حزي أكون نبوتها ننسحب أما خيران ديات لذي شجرة ولن إلو سب بزح سب زد دفع فقالو أنا وجني خمري زجبري مسير نير أنا بوجني أي بق مجمرة ما منفساوي منفساوي وتكنا بردس هندي زلني حزي منفساوي تاي مخان دمو كاب سوشيال ميديا أخم تمهار وتلي أفسد دسلنا مالتيو سلازي بقى بيت حيلايكم زي تمرعني أنا كم زجبري إلو سب زد دفع فقالو كاب بعد جميرو وأكم زي يفكر إلى ما يسرج جيرا كري خلوه بفسم تأمر أي فكري مجمرة بمزمور بقدس قربان حليفك تقامي دمو جفارة قدامي نجار سوشيال ميديا سكعزوز أدرس تهزبي خبايي تاي مهار الليو نياتهم صباح دمونا تختيلا بزحت كم أكو خان عين زلوا مصبوق أي خانن كلاي نجار دمو نبعلا ونصبوق أي خانن نبعلا سلا بعدي تايقد الشكمي مالته ونا يقرن جنسي اتي بخلنا اتي عندنا بيت كريستيانسي بمانا سنكس يتصرف له تبهل ناسي بخمانة ود خماناسي يبرزلو مالتي ناسي من ساي بتشا أنا حسر بزبلة تبهل ناس نبلاش ولا عين بيت هايلاي أي خانة جميراتو بزحات ريناينا مجمرة بقربان بتاكل تمرين دقامي رموج إفرا اتي ايخون دخلت تجزي مرعاكو 10 تجزي ونسا بيكبر جنزو تلقيوه هافتو تلقيوه يقبل تأكمي ولن جنسي بحلنا يبالاشلو وقتم سب بحلنا يبالاشلو كاوخ على السوشيال ميديا نوزقو نسب كنمهر كاوايي سبس انتهي مهارك الناس كنحاسب لنا سلازي قدامي نجر تسوون زي كونت تمرتن هو لنا خلاي بعوي خانس فتارنا ونسي نحزنا لنا بعوي ون اتي حزبنا زي كونه تمرتي مهار اللوز وحو انا ونكون عاري 5 قبر خالي مكنياتهم قالوا عبي ارتستيا حزبي تحيلاي ان فتوى ان رأى كاب تجار علو استبهلت ارتستيا ورو سلازي
مرأي خويناس كتقصل نيرو أو مجمرة حاجة كل سبب بتعمي سبب دوسي لو نيرو أرتيست خويناس ببيت كريستيان بقدس قربان واو قاعدة سلكي منامن بيت هاي مرأي تجارت خوون يا قليلنا نيرنا يقرنيت نقول نفرسها بلاته جن أزين عاي ملكتنا معنا حيوتن دي ما ننسى عليه أني لين كنا سي بهالنا نفرسه يكرات حواتي جن حسر بزينة بيت هفتي مقعدة سلكي مرعى أبراهام ساران يخون الكي مالتيو ቆንጆ መርዓዩ ግን እሽተይ ቀር ዘለና በመጀመሪያ በመዝመር ካው ከዓ ብወይላስ ለዝጎርክ እምበይ ካልእ ይኾነ ብጣዕሚ ንፈትወኪ ንኸብረክ ሕዝጎን ዘይጥፍእ ሰብ የለን ግን ከምዚ ዓይነት ነገር ተዘይልመድ ኣብ ዓድና ማለት እዩ ኣነ ሕዚ ኣብ ናይ ቤት ሃይላይ መርዓርኤ ኣብ ዩቲዩብ ሰርች ገይራ ብቅዱስ ቁርባን ተመርዒኻሲ بويلا خايف قد يزيد سيرش غيره مالتي انا بفصم زي فقد زرو انا خغص يخونكن ناين قعده سلكي فيديو يسرح لهم بي كغصصا الى يخونكن انس كاسي فريد يخونكن مالتينا ابستري ولا بطعمي دسبل وي بس ما تدمص خاتكم بطعمي دسبل እና ተአንገዱ ነዚህ خبر زي ደግሞ يبقعخن اسكرايو كتريو بعد اسكندي دس يبلكا تناي وشط سمعيتو مغلفو اتملكعو تدباب مالت خاصي بطعمي دس لكا بأونت نزي خبر زي يبقعنا خواجي جميرو نزي خبر زي يبقعنا لو عليك زابير سو ነገር የለን ሰብ ይሐስብ ዘፈጽም ደግሞ ፈጣሪ እዩ እና እግዚአብሔር አምላህ ደግሞ ነዚህ خبرዚ አይኮን ድርህና ጽቦ ሰናይ ተምኔት ተመኒናሲ ካሊ እንኳንስ ይሆነልካ እና ነዚህ خبرዚ ይብቃኸን ክብራት ሐዋቲ ናፍቱ ሙሉ ቪዲዮ ካብለክኒ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ወሩ ሰናይ ጻንሒት